السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحة؟ كلشي بخير وعلى خير. نتمنىكم تكونوا في صحة جيدة. جينا نشارك معكم اليوم الطريقة ديالي، الطريقة ديال الشباكيه، تحضير الشباكيه. واخا غير بوحدي وعندي البنية الصغيرة والدراري، نشارك معكم واحد شوية العجينة، غير شوية ماشي بزاف كاع، ولكن راه غادي يكون نعجن شوية. الوقت اللي كنت مساليه تندير شوية، ماشي كلشي بمرة، حيت ما كاينش كندير مع الدراري. نتمنى من الله يعجبكم، الله يدخل علينا وعليكم راه سيدنا رمضان بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي، باش ما تمنيتو فالعواشر المباركة. الله يدخلهم علينا وعليكم بالصحة والسلامة. وانتم البنات شوفوا العجينة، سمحوا لي تحذف لي الفيديو ديال فاش كنت طحنت داكشي اللي درت فيهم. طحنت شوية النافع، شوية الزنجلان، واحد الكاس ديال اللوز حتى هو، شوية المسكه حره، واحد نص معلقه ديال القرفه، مزهر، الزعفران الحر واحد شوية، ايوا ونص كاس ديال الزبدة مصفي حتى هو درتو فيها. هادشي اللي كاين. ومزهر، مزهر هذاك اللي زدت في الاخر. ايوا نتمنى من الله تعجبكم، حيت بوحدي نمشي حتى نقابل بنتي وولدي عاد فاش نعاود نرجع نكمل. نتمنى من الله يعجبكم هادشي اللي عطا الله، والعواشر مباركة. ايوا بقيت بوحدي ومع طلقت العجينة، خاصها هي تكون قاصحة، طلقتها واحد شوية. ايوا بقيت تنسرح غير بوحدي بشوية بشوية حتى طلقتها. نتمنى من الله تعجبكم، انتم تشوفوا معايا. هي الا كنتي ما كاينش الدراري الصغار احسن تخدمي، ولكن الا ما كاينش اللي يشدهم ليك راه داك تيبرزطوك، مع تنخاف عليهم على الزيت، خصني نهزهم بجوجهم صغار، لا البنت ولا الولد. ايوا اللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه، واللي ما عندوش الله يعطيه من عند الله، هادشي اللي عطا الله. ايوا البنات واخا حتى هي الجراره والجراره عندي حافية، ما عرفت فين مشات ليا وحده اخرى. هي هذه اللي كاينه حافية، ما تقطعش مزيان، واخا دوزيها ما تقطعش مزيان، عذبتني بزاف. خص الجراره هي تكون مزيانه، تكون ماضيه. ايوا نتمنى من الله يعجبكم. الا كانت الجراره حافية تتعذب، والدراري تتخافي عليهم من الزيت، ما كاينش باش تمشي تجيبي البديل لشي وحده اخرى ولا شي، خصك تقابلي الخدمة ديالك الا بديتيها تكمليها. هادشي اللي عطا الله. وقولوا لي في التعاليق كي جات، ما تنساونيش البنات من ال commentaire وديروا لي اللايكات وال partage. الله يجازيكم بخير، فضلا ليس امرا، تعاونوا معايا الله يعاونكم. هادشي ما نقول. ايوا عواشركم مباركة ان شاء الله علينا وعليكم الصحة والسلامة وطول العمر. العسل حضرتهم قبل كما شفتوا، راه وريتو لكم فاش قديت العسل. ايوا والشباكيه هي عاد فاش جابها الله الوقت، فاش جات الخدمة ديالها، كل حاجة وبوقتها. انتم شوفوا كي جاتكم. واخا تشوفوني تنخدم، خصني نقابل الدراري، راني مقابلهم على حساب شاعله البوطه، تنخاف على الزيت، خصني نتقرب عندهم باش ما يتحرقوا ليا، حيت ما كاينش اللي يقابلهم ليا دروكا. الا كانت اختي ولا شي حاجة كانوا عندها نكون مهنية، الا كانوا معايا تنخاف. مع الزيت، الله يحفظنا منه، لا يحرق شي مسلم. هادي الوقت ديال سلو، باقي ما قديتو، باقي ما قديت الصفوف. وشباكيه هي عاد فاش كتاب لها تقاد مخرقه قديتها. ايوا ان شاء الله الا قديت الصفوف عندي راه غادي نصور، وما قديتوش عندي قادو لي شي وحده في خواتاتي راه ما غاديش نصورهم. هادشي اللي كاين. ايوا البنات انا ما نديرش الحريره الحمراء في رمضان بزاف، تندير غير الشوربة ولا نقاد الحريره ديال الدشيشه هي اللي تندير معاهم، على حسب. انا ما نقدرش بزاف على الحريره الحامضه، تندير صوبه ولا ندير الحريره ديال الدشيشه هي اللي تندير. والحريره الحمراء مرة فاش تندير على حساب الراجل والدراري. انا تنخدم بشوية بشوية، ما زرباناش شي بلاصة. بزاف بزاف انواع الشباكيه، هي مشنيخه، البليغة، ها كلشي كاين، كلها علاش قد ما يدير يدير. الله يعاون الجميع. صراحة المشنيخه بغيت نديرها ولكن ما عنديش الماكينة باش نقادها، ديك المورقه ما عنديش، عندي غير هاد الجراره، راه خصني نعاود نجيب وحده اخرى، هادي حافية ما تقطعش مزيان. نتمنى من الله تعجبكم. ما كاين شي بلاصة دروك اللي ما كايناش، ما تخرج وما تلقاش الشباكيه، اي زنقه اي شارع اي بلاصة كاينه فيها الشباكيه. دابا اللي بغى يديرها في الدار راه كاينه بحال هكا، واللي بغى يديرها في الزنقة راه موجود، كلشي كاين الخير في الزنقة. خاص بنادمي الله يرزقي الصحة والسلامة، هي كلشي، ما كلشي راه تيفوت. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي، وعلى جميع المسلمين. تبارك الله هاد المقله كبيرة تتهز ليا شحال تندير فيها، ماشي شي وحده صغيرة تنحطها تتهز لي شحال. تبارك الله. الا كانت المقله صغيرة تتبرزط، شحال خصك يكون نوبه تبقاي تتقلي تتهزي تتحطي، ولكن كانت كبيرة تبارك الله تتهز لي كلشي في مرة واحدة. اللهم بارك تتهز. نتوما تشوفوا تبارك الله شحال اللي درت، دغيا تتحمر ولي محمرة زوينة. تبارك الله دغيا. دغيا تتذهب كيما شفتوا معايا. الا ما رديتي البال تحرق. دابا نهز وندير في العسل، حيت بيد باش نهز وتنصور بيد، ما عنديش الصفايه، ما نبغيش عندي صغيرة ما نبغيش نهز بها لا يتحرقني الزيت. ما عنديش كبيرة، عندي صغيرة. تبارك الله دغيا تولي مذهبه، الا نسيتيها تتحرق. الاولين نهزو من الثانية نديرو في العسل. تبارك الله راه دغيا تيذهبوا، ما نبغيش نخليهم باش ما يتحرقوش ليا. العوين مزيانه، ولا ما كانش راه تتبرزتي. تنصوري بيد وحده والاخرى تنقلي بها وتنطفي في العسل. ايه ولا يجيب السلامة، كلشي تيفوت. مبغيتش نضيع العسل باش نعاود ندير نخوي الاخر. هانتوما كما شفتوا تبارك الله راه تنهز وتنحط فيه في الزيت وتنعاود نرجع للعسل. تنهزهم حداهم تنقلب دوك اللي كانوا في العسل نقلبهم من الفوق، والاخرين اللي يلاه كي حيدتهم الزيت نخوي عليهم العسل. هانتوما تشوفوا راه تبارك الله طلق العسل. هو داكشي اللي وجدت باقي تنقلي، تندير العسل ونعاود نهز داكشي اللي نشرب العسل نعاود نديروه في التفصيل باش نعاود نرجع للمقله. مكايناش حتى حاجة سهلة، غير بشوية بشوية بنادم تيكمل. الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة.